أطللت المشاهير في عرس أمها وأبوها لا يرى عزيزة. شاهد المزيد من التفاصيل. تفاعل عدة مشاهير بمجموعة من الأسطوريات عن إطلالتهم في عرس أمها وأبوها لا يرى عزيز، من بينهم نارين بيوتي خطيبة شيرو شاهد عويداد، أيضا سيدرا بيوتي. أترككم مع باقي الإطلالات ورأيكم بخصوص هذا الخبر. ما لحقت أصوركم من فستان، شعري خرب وأنا بمشي في الشارع. مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام. بالله على الحفلة.